مساء الخير والسعادة ومساء الحب اللي من القلب على كل أعزائي المشاهدين وزملائي الإعلاميين. يتجدد اللقاء في برنامجنا كرسي النجوم مع نجم جديد وبشكل جديد في جميع مجالات المجتمع، وبكل حب وتفاؤل هنقدم لكم فقرات متنوعة وبشكل مختلف وبروح جديدة. وزي ما قال عبد الحليم، هبني لك قصر عالي، احنا هنبني أساس قوي وقصور من الحياة السليمة والمبادئ القوية اللي كلها حب بين الأسرة وبعضها. لأن موضوع السوشيال ميديا موضوع مهم وكبير، ودايما الناس بتختلف عليه بين مؤيد ومعارض، وبين سلبيات وإيجابيات، وبين انتهاك الخصوصية أو انتشار أسرارنا. علشان كده هيكون موضوع حلقتنا عن السوشيال ميديا وحياتنا الاجتماعية. وقبل ما ندخل في موضوع حلقتنا حابين نقول إنه بفضل الله تم فتح باب الترشيح لمهرجان جولدن كوين. اي حد حابب يشترك في المهرجان من مصممي الازياء او من يرغب في الدخول في مسابقه ملكات الجمال يتصل على الارقام اللي هتكون مكتوبه قدامنا على الشاشه. وبما اننا بنتكلم عن الجمال وملكات الجمال، هتكلمنا سماح عن ازاي تحافظ المراه على جمال البشره والشعر. مساء الخير يا سماح، والجديد عندك ايه عن التجميل والبشره والشعر؟ مشاهدينا الأعزاء، مساء التفاؤل، مساء الروح الحلوة، ومساء الخير عبد الرحمن وأسماء. والجمال دايما جمال الروح والشكل، الشكل الجميل في البشرة الصحية اللي كلها نضارة. والنهاردة هقول لكم على حاجة مهمة جدا، أضرار نقص شرب الماء للبشرة والشعر. فنقص الماء ليه أضرار كتير للبشرة والشعر، وأهمها جفاف البشرة وفقد نضارتها وتكون بهتانة وسريعة ظهور التجاعيد. أما الشعر يفقد حيويته ورطوبته ويكون معرض للتقصيف وملمسه بيكون خشن. عشان كده بقول لكل بنت أو سيدة اهتمي بالماء وشربه جيدا، واشربي من مية في الشتاء وفي الصيف بكميات مناسبة اعتمادا على حرارة الطقس وطبيعة عملك المناسب، من 2 إلى 3 لترات يوميا. والنهاردة أسماء المهدي هتكلمنا عن موضوع مهم جدا وليه تأثير كبير على المجتمع وعلى الأسرة. مساء الورد يا أسماء، والنهاردة إيه الجديد يا أسماء يا مهدي؟ أهلا بكم أعزائي المشاهدين، مساء كله طاقة إيجابية وحياة وأمل وتفاؤل ببكرة. وأهلا بكم في برنامجنا كرسي النجوم. مساء الخير يا سماح، مساء الخير يا عبد الرحمن. النهاردة هنتكلم عن موضوع مهم جدا لكل أفراد الأسرة، موضوع هنناقشه بكل تفاصيله الاجتماعية والنفسية. هنتكلم عنه بشكل بسيط وسهل يتناسب مع كل طبقات المجتمع. موضوع النهاردة عن دور وسائل التواصل الاجتماعي وتأثيرها السلبي والإيجابي في حياتنا وحياة أولادنا. السوشيال ميديا جزء من حياتنا اليومية، وكمان كل طبقات المجتمع بتستعمله بشكل يومي وأساسي. ووجود الواي فاي والداتا في كل بيت أساسي، زي أي حاجة مهمة أساسية انتشرت بشكل يعني كبير جدا ومرعب بين الأطفال والشباب. الارتباط بالسوشيال ميديا وتطورها بيأثر بشكل إيجابي وسلبي، وهو عشان كده احنا هنتكلم الموضوع المهم النهارده ده. هيكون معانا الأستاذ أحمد أسامة اللي دايما متألق، أخصائي الإرشاد الأسري ومدرب التنمية البشرية، ودرس بعض الكورسات في علوم التنمية البشرية. اهلا وسهلا بيك، منورنا في كرسي النجوم الاستاذ احمد اسامه. اهلا بيك، بنورك يا فندم. منورنا وطلتك معانا في كرسي النجوم. منور كرسي النجوم. ربنا يخليك يا فندم. انا طبعا مبسوط ان انا اكون في برنامج كرسي النجوم، وده شرف ليا طبعا. وبشكر طبعا الاستاذ عبد الرحمن اخويا وصديقي، والاستاذه اسماء المهدي، والاستاذه سماح حسنين. انا اكون مبسوط لما اكون في وجودي معاكم يعني. اما موضوع السوشيال ميديا ده موضوع شيق جدا، وموضوع ان احنا لازم نتكلم فيه، ولازم يكون فيه توعية لشبابنا ولأطفالنا ولينا احنا شخصيا، وازاي نتعامل فيه برضه، وازاي نكون حريصين ازاي بالتعامل فيه. وطبعا في اكاديميات وفي مؤسسات عندها توعية ازاي تتعامل مع السوشيال ميديا، وازاي تتواصل معاها، وازاي تتحكم في وقتك، وازاي انك انت ما تنجرفش ورا السوشيال ميديا في الاشاعات اللي طالعه، وانك لازم تعلم اولادك برضه. انت بتتكلم كلام جميل جدا، وعايز اقول لك انت يعني من الناس الجميله اللي بتتكلم وبتتعرف يعني ايه ان احنا نقدر نتواصل مع بعض.
واول سؤال ليك هيكون مني، هقول لك طبعا بحكم خبرتك اللي احنا عارفينها في الارشاد الاسري، ممكن تقول لينا والساده المشاهدين يعني ايه مفهوم تواصل اجتماعي؟ مفهوم التواصل الاجتماعي يا عبد الرحمن ان هي مجموعه تطبيقات برامج في الهاتف الذكي اللي هو الموبايل او الكمبيوتر، ان احنا بنتعامل معاها بشكل او لازم نتعامل معاها بشكل جيد. وهي زي مثلا تويتر، زي الفيسبوك، زي اليوتيوب، زي الانستجرام، زي التليجرام. دي كلها برامج التواصل الاجتماعي او السوشيال ميديا زي ما بيقولوا. فهي لازم نتعامل معاها. فهي اولا بتخدمنا في حاجات كتير زي البيزنس. بتخدمنا في حاجات كتير زي مثلا واحد عنده محتوى عايز يعني يبين المحتوى بتاعه على اليوتيوب، زي اليوتيوبر، زي البلوجرام، زي ناس كتير. فطبعا دي حاجه طبعا كويسه، بس اهم حاجه نستخدمها بشكل صحيح وبشكل جيد، لان هي يعني هي فيها خطر وفيها تهديد جامد على خصوصياتنا. فلازم يتعامل معاه يكون بحكمه ويكون بوعي، ولازم نعلم اطفالنا ازاي يتعاملوا مع السوشيال ميديا، ونعرفهم ونراقبهم بشكل جيد وبشكل صحيح. التواصل الاجتماعي ازاي قلل من ذكائنا الاجتماعي يا استاذ احمد؟ هو بص، الانسان عامه بيتولد بطبيعته عنده ذكاء اجتماعي، وبيكتسب بقى خبرات الذكاء الاجتماعي من الاسره ومن البيئه المحيط بيها. فطبعا هو بيقلل طبعا السوشيال ميديا بتاثر علينا في ذكائنا الاجتماعي، ان احنا بنبعد عن البيئه المحيطين بيها، سواء اسره او سواء العيله. فطبعا وطبعا احنا طبعا بيبقى بنتعامل مع الهاتف الذكي اللي هو الموبايل، فطبعا بيبعدنا عن الذكاء الاجتماعي، فبيقلل، ده طبيعي، بيقلل من ذكائنا الاجتماعي اللي هو احنا مولودين بيه بالفطره او اللي احنا اكتسبناه بالخبره. فطبعا احنا على طول مع بعض او بيتعامل على طول مع الهاتف الذكي، فبينسى ان هو مثلا ما عندوش خبره كافيه في ان هو يتعامل مع الاسره والمجتمع، فطبعا يعني بيقلل بقى من ذكائه الاجتماعي. اعتمادنا اكتر على الاجهزه الالكترونيه. طبعا اعتماد اكتر على الوسائل الالكترونيه، بس ده في حد ذاته هو يعني سلبي وايجابي. سلبي ان هو بيأثر على ذكائنا الاجتماعي، وايجابي ان احنا مثلا بنتعامل معاه، بس لازم نتعامل معاه بشكل صحيح. طبعا اجابتك بتوصل على طول مبسطه للمجتمع المصري بتاعنا. طيب استاذ احمد، بما اننا يعني حضرتك متخصص في الارشاد الاسري، ممكن تقول لي ازاي ان انا استخدم وسائل التواصل الاجتماعي بشكل صحيح، إن بطريقه برضو مبسطه، بحيث ان اي اسره بتشوفنا دلوقتي تقدر تمسك خيوط كده تمشي عليها؟ طيب على كل اب وام او انا مثلا او اي حد عنده اخت او ابن او اخ اصغر منه، شايفه ان هو بيتعامل مع السوشيال ميديا، ان هو مثلا حد بعت له اضافه على الفيسبوك مثلا. قبل ما اقبل الاضافه دي، انا لازم اخش على صفحه الشخص ده، اشوفه هو المحتوى بتاعه ايه، الداتا عنه ايه، قبل ما اقبله. ممكن تبقى صفحه مبهمه، ممكن بالظبط كده، زي كده خياليه. زي الصفحات اللي هي الوهميه المتابعه، كده. انت قصدك المتابعه. فطبعا نشوف اصدقاء مشترك ولا لا، اشوف اتعامل معاه ازاي. دي حاجه. الحاجه الثانيه، اي لينكات تجي لي انا ما افتحهاش دي مصيبه التهكير طبعاً. ده. غير لما اكون متاكد. دي حاجه. الحاجه الثانيه، هو اساسا يعني ايه تواصل اجتماعي؟ التواصل الاجتماعي مع المعارف والاصدقاء. زمان كنا بنبعت تلغراف، على ما نبعته بناخد وقت عشان نبعته في التلغراف، ونستنى الرد، على ما يوصل. فده وقت. فهو يعني مميزاته ان احنا اكتسبنا السرعه، وكسرنا بيه حاجز الزمن والمكان. فهو ده شيء جميل، بس ازاي نتعامل معاه؟ ان لازم نتعامل بإيجابي. نتعامل معاه طبعا بحرص، ونتعامل معاه بتقنيه عاليه ووعي كافي. ولازم نعلم اولادنا، ونعلم حتى لو واحد متجوز برضه يعلم، لان في ناس طيبه بالفطره، حتى لو كبيره بتبقى طيبه. فهو الموضوع مش مرتبط برضه بسن صغير وسن كبير يعني. بص، عايز اقول لك طبعا كل كلامك جاي في الصميم. ربنا يخليك يا عبد الرحمن. وسائل التواصل الاجتماعي عملت، نقول ايه بقى، عملت نقول خلل كبير قوي في العلاقات الاجتماعيه. ايه السر وايه السبب؟ ممكن تقول لنا وتقول للمشاهدين دلوقتي. النهارده الاب والام بيكونوا موجودين بعد شارع، ومحدش فينا ممكن يروح لهم ويبعت لهم على الواتساب او الماسنجر. انا هحكي لك موقف. كنت نايم في الاوضه ومش قادر اقوم اكل. اتصلت بالحاج داخلي الاكل الاوضه. تخيل. على فكره كلنا بنعمل كده. عارف يا احمد، يعني الخلل ده معناه ان احنا لازم نستغلها صح، ويبقى استغلالنا بيها يكون بنقول بقى بشكل صحي، زي ما جاوبت من شويه على السؤال. هو للاسف ان احنا يعني بنتعامل مع السوشيال ميديا ان كانها هي بقت حياتنا كلنا. حياتنا يعني بقت حياتنا.
للاسف في الاعياد والمناسبات دلوقتي الواحد بيعيد على اخته او اخوه برساله على الواتساب، وده غلط. زمان كنا لازم نروح ونعمل زياره عائليه. هو للاسف هو يعني فقدنا شغف صله الرحم، فقدنا شغف ان احنا نقابل بعض لا خلاص دلوقتي بقى ايه، خلاص انا بعت له رساله وعيدت عليه، او بعت له رساله عزيته، او بعت له رساله قلت له الف سلامه. للاسف ده من سلبيات السوشيال ميديا. لا هو طبعا، وده طبعا بيرجع لايه، ان احنا لازم نرجع للمبادئ والقيم اللي احنا اتربينا عليها زمان، من مثلا من الاكبر مننا، ان احنا نتعامل مع الناس او مع اهلنا ان احنا نبقى في صله رحم وفي ود وفي الفه وفي رحمه. ومش شرط كمان ان يكون في ما بين العيله، ما بين الاسر، ما بين الصحاب، ما بين المعارف برضو. لكن دلوقتي احنا فقدنا الحته دي، ودي انا بوجه للساده المشاهدين ان ما يهتموش قوي بان هم يبعتوا رساله انا كده عيدت عليه او كده خلاص انا تمام. لا انا اروح واسعى اروح واسعى وازورهم واجمع الالفه ما بيننا كده، ودي صله الرحم دي. لا ونعلم اولادنا كمان طبعاً. على ازاي برضو نقوي صله الرحم، هو نعرفهم من صغرهم يعني ايه صله رحم. بالظبط كده. فطبعا دي حاجه احنا فقدناها للاسف، واتمنى ان احنا نرجع لها تاني، وان مش السوشيال ميديا تاثر علينا وتاثر على حياتنا الاجتماعيه وعلى الاسريه. ان شاء الله الايام الجايه ان شاء الله يا ريت، وده نداء من كرسي النجوم، كل واحد فينا يفكر ان هو يستغل السوشيال ميديا صح. استاذ احمد، في مصطلح اسمه السايبر بولينج، ايه اسبابه وانتشاره؟ اسباب انتشاره ايه؟ السايبر بولينج ده عشان بس نفهم المشاهدين يعني ايه السايبر بولينج. هو تنمر الكتروني. هو يعني بص، لا انا عايز ابسطه للمشاهدين بطريقه كويسه. هو طبعا التنمر ده احنا عارفينه من زمان، بس يعني ايه بقى التنمر الالكتروني اللي هو سبب ايه؟ هو اولا المصطلح ده خرج من بريطانيا سنه 2008، اللي هو ازاي تتنمر. مثلا يعني كان في اعلان على التلفزيون ان هو الواحد بيقول لابنه سوري في اللفظ، يعني لفظ مش كويس فاتضايق. هو ده تنمر، ان الواحد يسيء السمعه لواحد على السوشيال ميديا، ده تنمر. ان الواحد عمل موقف غريب او موقف وحش، فطبعا اساء بيه او فضحه، بمعنى اصح عمل له ترند على الفيسبوك او على اي وسيله تواصل اجتماعي، برضو ده غلط. لا اولا ده بيرجع لاخلاق الانسان وتربيته مبدئيا. يعني لازم يكون واحد عنده ثقه كافيه، وعنده اخلاقيات انسانيه عنده اتربى عليها، وان هو يعني ايه ما يفضحش الاخر ويتكلم عنه بطريقه وحشه، او يسيء السمعه عليه، او يكلمه بطريقه غير مهذبه او طريقه مهينه. ده غلط طبعا. ده غلط كمان حتى كدين، يعني قبل ما يكون دين كمان. ولو جينا اتكلمنا عن الدين برضو، ان في 90% من القرآن الكريم بيتكلم عن الاخلاق، فلازم يكون واحد عنده اخلاق حتى مع اللي قدامه، ما يكلموش بطريقه مهينه ولا بطريقه مسيئه. انت في كلمه قلتها ان احنا نرجع بالقيم والاخلاقيات. طبعا ان هو ديننا في كل النصايح دي بس عن طريق القرآن. فالمفروض نمشي عليها، نعلم اولادنا من خلاله. يعني سيدنا النبي سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم قال لك كتاب الله وسنتي ان تمسكتم به لم تضل بعد ابدا. يعني لو كل اب وكل ام تربت اولادها على القيم والمبادئ والدين، ووعيناهم وفهمناهم يعني ايه صح ويعني ايه غلط، ويعني ايه اخلاق، ويعني ايه نتعامل مع اللي اكبر مننا، ويعني ايه نتعامل مع السوشيال ميديا بشكل عام، ويعني ايه سوشيال ميديا اساسا، فمش يعني هيبقى الدنيا كويسه يعني. طيب انا عايزه بقى اتكلم عن المشكلات الزوجيه والخرس الزوجي. طبعا انت شايف المصطلح الخرس الزوجي هو موضح نفسه، بس في ناس ما عندهمش خلفيه عنه، لان هو مصطلح الخرس الزوجي. فعايزه يعني تقول للساده المشاهدين ايه هو الخرس الزوجي وازاي انا اعالجه. الخرس الزوجي هو زي ما بيقولوا كده الصمت الزوجي، كل واحد بياخد جنب من الاخر لان مفيش تفاهم، او اهتمامات الزوج مش زي اهتمامات الزوجه، او الخرس الزوجي ده بيبقى نتيجته مثلا مش مهتم بيها، عنده بخل عاطفي مثلا. بخل عاطفي او عنده اللي هو البخل العاطفي ده اللي هو الكلمه الحلوه ما بتتقالش، تسلم ايديكي انت قمر النهارده. طبعا الكلمه دي بتفرق مع الزوجه جدا. طبعا جدا طبعا جدا طبعا. هو دايما انا اقول ان واكيد الكلام ده يعني معروف كلام عام، ان الست ضعفها اذنيها مش قلبها. بتسمع الكلمه الحلوه بالتالي طبعا الكلمه الحلوه صدقه. والله يا احمد، هو لو قلنا الكلام ده صح هيقول الكلام دوت برضو على الراجل برضو بيحتاج الكلمه الحلوه،
انا معلش قطعتك يا اسماء، لان فعلا ولا عايز آخد حقي. مشكلتنا ان احنا هو عشان راجل يتكلم يعني، أنت خدت بالك؟ بنفتكر المراه وبننسى الرجل. بنقول لكل ست وكل راجل دلوقتي ما هو النهارده كلها اتكلم رجلا كلام تكن حلو. لك لا انثى. بس اقول لك حاجه يا احمد معلش، او انا مش عشان ست او هو عشان راجل، لا معلش، احنا لما نبدا كل طرف من الطرفين ويبدا بنفسه، انت وحش هخليني انا هحرجك بطريقتي، صح، برافو. والمرونه في التعامل. مين عنده السؤال؟ فلا انا عايزاه بس يقول لي طب ازاي نعالج ده؟ نعالج ده اولا تهتم بيها، ثانيا تسمعها كلمه حلوه، اللي هو نفس زي ما قالت الاستاذه حاجه اسماء. بسيطه جدا، انت شكلك كلام قمر بسيط النهارده، جدا، الله الاكل حلو كلام قوي الحلو. النهارده. تحتويها، لان طبعا ده ممكن ياثر عليك بالسلب. طبعا احنا بنتكلم في موضوعنا عن السوشيال ميديا، فممكن حد يخش يقتحم خصوصياتها في لحظه ضعف. ممكن تسمع الكلمه الحلوه دي من بره. فتسمع طبعاً. الحلوه دي، الكلمه دي الحلوه دي من بره، وزي ما قلت ان الست بطبيعتها نقطه ضعفها ودمها. زناها، فطبعا ده غلط. فانا دايما بقول ان الست لو خانت زوجها، السبب الرئيسي، مش معنى كده ان انا ببرر، السبب الرئيسي هو الزوج. طيب يعني معنى هنقول- كده ان احنا نحتوي الراجل. طبعا اللي هو اللي يحتوي وهو اللي يبدا طبعا. بالاهتمام والحب. وبرضو مش انت مش مرتاح معاها، ربنا برضو حلل الطلاق. الصراحه، ما هي بس. الصراحه والمواجهه، احنا مش قلنا الصراحه والمواجهه برضو؟ طبعا. بس انت كلامك وافي، وانا بقول دايما الصراحه زي ما قالت صديقتي وزميلتي، الصراحه بتوصل لكل الصراحة راحة. بر الامان. طيب هنقول النهارده حاجه حصلت معانا وبتحصل وشايفينها، زياده نسبه الانتحار بقت كتيره جدا الفتره الاخيره، بقت ظاهره تقريبا كل يوم للاسف، ولسه من كام يوم حصلت حاله انتحار. السوشيال ميديا ليها دور في الموضوع دوت؟ لها دور، ودور كبير كمان. لما كنا بنتفرج على مسلسل في الدراما او فيلم في السينما وفي بلطجه، كنا بننتقد الفيلم ده ونقول لك هم بيبوظوا جيل طالع. طيب تمام، لما يكون السوشيال ميديا بتنشر حاجه زي كده، اللي انتحر من فوق البرج، اللي انتحر من فوق كوبري قصر النيل، وبنشر ده في جيل طالع مش واعي الكلام ده، فممكن يقلده، وده غلط. يعني انا ما ينفعش انشر سلبيات تخلي تسيء لجيلنا اللي طالع، او الجيل اللي طالع يطلع يعمل يقلده. وكمان في حاجه كمان، ممكن يبقى في طفل او شاب مخنوق من البيت، او الاب والام مشغولين عنه، هو عنده تعب نفسي، عنده مشكله نفسيه، ممكن يقول لك انا هقلد اللي انتحر. فالسوشيال ميديا لها تاثير جدا في الشارع المصري، خاصه في الفتره الاخيره في ظل الانتحارات اللي حصلت كتير. طيب احنا عمالين نتكلم على السلبيات، بس اكيد في ايجابيات للتواصل الاجتماعي. ايه هي بقى على الايجابيات التواصل الاجتماعي على اطفالنا وعلى اولادنا؟ زي مثلا نقول البرامج اللي عملتها وزاره التربيه والتعليم في زي مدرستنا، ان هم ده بيقلل من الدروس الخصوصيه طبعا. مثلا زي ايه تاني، ان هو الشغل يعني في واحد بيعمل اعلانات للشغل البيزنس عنده مثلا، زي بس برضو اللي بيعمل محتوى زي ده شغل برضو، يعني في مميزات كتيره، زي مثلا وسيله التواصل ما بيننا، ان احنا بنتكلم بعض، بنتواصل مع بعض بره مصر وفي العالم الخارجي، فدي ليه مميزات كتير يعني. بنحيي وزاره التربيه والتعليم ان هي استغلت التواصل الاجتماعي بشكل صحيح. طبعا احنا من برنامج كرسي النجوم طبعا احنا دايما بنقول ان احنا ماشيين على نهج فخامه الرئيس عبد الفتاح السيسي في كل اقتراحاته وكل حاجه بيطرحها احنا معاه فيها وكمان بندعمها. طب احمد، انا عايزه اقول لك حاجه. دلوقتي فكره انتهاك الخصوصيه منتشره جدا في المجتمع المصري دلوقتي. طيب زي مثلا لما في حد حصل له موقف فجأة، مثلا يصحى الصبح زي مثلا الفنانين وغيره، على فكرة مش فنانين بس، يصحى الصبح يلاقي الموضوع ده منتشر على السوشيال ميديا. طب فين خصوصيتي؟ هنا الاستخدام سلبي. طب أنا الحل هنا إيه؟ المعالجة إيه؟ زي ما قلت الأستاذ عبد الرحمن، إن هو إن أنا دايما يعني أكلت أكلة أنشرها على الفيسبوك. ايوه، خرجت مع مراتي انشرها اروح مشارع على الفيسبوك، مش عملت ايه ده غلط. بقت يعني حياتنا على السوشيال ميديا. دي احنا كده خلاص، يعني خصوصيتنا بقت على الملأ وعلى الجميع.
فطبعا احنا نعمل ايه؟ يعني احنا ادينا الفرصه لده طبعا للمجتمع طبعا هم اللي يعمل ده. طبعا. وعايز اقول لك على حاجه كمان، واحده عندها مشكله مع خطيبها، مع زوجها، مع اخوها، مع باباها، تقوم نشره بوست تقوم بتسقف نشرها ان هي عليه. حزينه، ان هي تعبانه، او مثلا خطيبها سابها او انفصلت، تروح منزله بوست ان هي انا تعبانه نفسيا انا. فطبعا في حاجه اسمها بلطجيه السوشيال ميديا. دول بقوا كتير يا احمد. بلطجيه كتير. السوشيال. فيخش بقى يستغل النقطه دي. وزي ما قلت برضه في بدايه في بدايه كلامنا، ان هي عامه الست او المراه او البنت ضعفها ودنها، فطبعا بيجي يستغل النقطه دي، بيعرف نقطه ضعفها ويستغل. ايه ده؟ احكي لي، انت متخانقه مع خطيبك، مالك بس؟ بالظبط وانا كده، احلها. وانا احلها لك، انا جنبك، انا زي اخوكي، انا هحميكي من اي حد. لا انت ازاي تطلقي منه انت؟ فطبعا هو بيستغل الكلام ده، هو اسمها بلطجيه السوشيال ميديا. فللاسف انا يعني كل وفي الرجاله برضو، الرجاله ممكن يخش يتكلم ده انا سبتها، ده انا كانت عامله، ده كانت مش عارف ايه ده، او ينزل بص واحده تخش يكلمه مالك يا عبد الرحمن، ايه اللي بقول لك يا مضايقك؟ أحمد، بيبقى الصدر بس الحنين اللي طيب. هو ممكن نقول ان هو بيعمل ايه، ان هو بيقدر ان هو في الوقت دوت ان هو يعمل عمليه استقطاب ويبعد عن كل في الناس. حديث عن الرسول صلى الله عليه وسلم قال لك عليه ايه؟ الصلاة استعينوا على والسلام. قضاء حوائجكم بالكتمان. بالكتمان. عندك انت مبسوط مع لنفسك انت وعيالك، فرحان حزين لنفسك، لنفسك، ما تنشرش حزين الطاقه لنفسك. السلبيه التانيين كذلك للناس اللي يا حواليك. استاذ احمد، ونحترم شعور الاخرين كمان. ونحترم شعور الاخرين، ده يعني تمام. ممكن يعني لما بننزل اكله مثلا وحد تاني مش قادر، مش مقتدر ان يجيب الاكله دي، فليه ليه تنزله وليه تنشره على الصفحات؟ بالظبط. ليه يعني؟ انا مش شيف عيد عشان انزل الام يعني. يقول لك في واحد في ناس عندهم مبرر، يقول لك ايه، انا بفرح، انا ما اقصدش كده، بس انا بفرح، انا اهم حاجه نيتي. طيب انا لا. دلوقتي عايزه السؤال عشان اطلع للساده المشاهدين حل كل سؤال، تطلع لي بيه بحل. الحل ان احنا نبدا بنفسنا، صح كده؟ طبعا نبدا كل بنفسنا. واحد يبدا بنفسه، يصلح وبعدين من نفسه، هتلاقي كل واحد بيتعلم منك. وبعدين في آية في سورة الضحى بتقول لك فأبى برحمة ربك فحدث. مش حدث ده، يعني في ناس فاهمها غلط، ان انا احدث اقعد اقول للناس ان انا في خير، انا في لا. حدث ده يعني اشكر ربنا ما بينك وبين نفسك، قول له الحمد لله على النعمه اللي انا فيها. ما تبقاش ممكن. لكن في ناس بتفهم الآية دي غلط وتقول لك مثلا ايه، لا انا اقعد اقول ان انا مبسوط، ده انا مش بقول حاجه، لا غلط. عايزين نوصل لحته ثانيه خالص بقى برضو في نفس الموضوع. انتشر في الفتره الاخيره ظاهره الابتزاز العاطفي بين المراهقين. مين المسؤول في الوقت دوت؟ عبر السوشيال ميديا. الابتزاز العاطفي ما بين المراهقين، المسؤول في الموضوع ده الاب والام. غياب الرقابه. طبعا. ان المفروض من واجب بص عايز اقول لك على حاجه، 90% من حضانه الاب والام بياخدهم الطفل منهم، وال10% من الشارع. لازم يكون الاب والام عنده رقابه، ان يشوف ابنه بيعمل ايه، قاعد على السوشيال ميديا بيعمل ايه، بيستخدم ايه، بيتواصل مع مين، لان برضو زي ما قلت لك في ناس بتستغل برضو الاطفال والشباب الصغيرين اللي هم ما عندهمش وعي، فبيستخدموهم في حاجه زي كده. فدي حاجه. الحاجه الثانيه، انا لازم احتوي ابني عاطفيا واشوف هو في ايه. خد بالك ان الام اللي بتحتوي بنتها او ابنها لما بتيجي تحصل مشكله، قبل ما تحصل المشكله فبتلحقها. طيب طبعا استاذ احمد بقى خلاص، انا عايز اقول لك ان الوقت خلاص للاسف طب خلص. احنا ممكن ناخد سؤال بسرعه كده؟ انا بس انا وسماح عايزين نصيحه لكل اب وكل ام. كل ام يعملوا ايه عشان اولادهم، يحموا اولادهم من مخاطر السوشيال ميديا؟ الاهتمام باولادهم، الاحتواء باولادهم، المتابعه باولادهم من غير ما تحسسهم ان انت رقيب عليهم. بالزبط. بطريقه شيك، بطريقه مهذبه، لان هو برضو انسان وبيحس وعنده مشاعر وعنده كل حاجه بيحسها برضو اللي اكبر منه، بل وبالعكس هو اكتر، لان هو لسه طالع. فاهتموا باولادكم، لان هو البذره والثمره الاجيال اللي جايه، فاهتموا بيهم وحاولوا تشوفوا هم عايزين ايه واعملوها. طبعا في الختام بنقول لكل اب وكل الاسره المصريه لازم تحافظ على قيمها وعاداتها السليمه بكل حب. والتمسك طبعا بالدين وكل الايجابيه في العلاقات الانسانيه والحفاظ على خصوصيه الغير. وبكده هناخد من السوشيال ميديا الجميل والراقي منها ونحافظ على اولادنا. شكرا اعزائي المشاهدين على حسن المتابعه، والختام سلام.